من السهل أن تشتري سيارة ولكن من الصعب صنعها. اليوم نتعرف على أحد الشباب في هذه الحلقة الذي استطاع أن يسوي تجميع لهذه السيارة من قطع محلية، تجميع يدوي، اشتغل شغل يده ما شاء الله. اليوم نتعرف على المهندس أنس الذي صنع هذه السيارة بإمكانيته الخاصة. كيف حالك يا أنس؟ الحمد لله. كيف أخبارك؟ تمام؟ الحمد لله. نحب نسألك بعض الأسئلة على هذه السيارة اللي صنعتها اليوم. السيارة يعني ممكن نسأل. السيارة هذه الآن أصبحت حديث الشارع هنا في مدينة إب، كل الناس تحب تتصور مع هذه السيارة. يعني إيش الإمكانيات، إيش الأشياء التي بدأت بصناعة هذه السيارة من البداية؟ والله بالنسبة للإمكانيات ممكن تكون يعني بسيطة، مثل جلخ وماكينة لحام. طيب الأدوات من فين جبت الأدوات البدائية؟ البدائية هي كلها يعني شروة حديد. طيب يا أنس، إيش الشيء الدافع اللي يخليك تصنع هذه السيارة؟ والله بالنسبة للدافع انك تصنع شيء حلو. من تصنيعك انت يكفيك فخر. يا انك سلام. صنعت شيء يعني مش الكل قادرين يصنعوها، ولا صحيح. الكل يعني مش قادرين. صحيح. الفرق ما بين انك يعني تكون متعلم وانك تكون يعني غير متعلم، هذا صحيح. فرق كبير. لكن لا يوجد شخص غير غبي بالعالم هذا. لا مش بالضروره انك يعني تدخل كليه او تدخل صحيح. مجال بحيث انك تبدع. صح هذا مهم، لكن هذا كعمل مستقبلي. لكن صحيح. كبدايه ممكن انك تصنع اشياء كثيره. طيب خلال مدة صناعة السيارة هذه هل واجهتك صعوبات من حيث توفير المواد، القطع الغيار، خاصة عندنا مش متوفر؟ والله الصعوبات كثيره، يعني انك ممكن انك تروح اماكن احيانا ما تحصلش القطعه. صحيح. تمام. هذا هو سؤالي. وايضا المكان ما فيش بيئه محيطه بحيث يعني امكانيه انك تقدر تصنع، او مثلا حوش او هذا. أيوة صنعتها في سطح البيت. سطح البيت ما شاء الله. شوفوا السيارة هذه صلحها يا جماعة في سطح البيت بإمكانيات محدودة جدا ما شاء الله. طيب يا أنس، كم التكلفة الإجمالية يعني تقديريا كم كلفتك هذه السيارة؟ والله بالنسبه للتكلفه حوالي 2 مليون. ما شاء الله 2 مليون يعني. لكن هي ليست التكلفة الفعلية التي يعني موجودة في السيارة، لأنه نتيجة يعني تجارب ونتيجة صح محاولات عديدة. محاولات عديدة كلفتني قطاع، ما شاء الله. أشياء. حلو. صراحة احنا فخورين بهذه الصناعة والله، حلوة وجميلة جدا. طيب ماكينة ايش ركبت لها؟ ماكينة متر. قوة 205. طيب هل فيها عزم قوي؟ لأنه الآن يقولوا ماكينة متر صغيرة والجرم كبير، هل تتحمل؟ بالنسبة للعزم تمام الحمد لله، لكن إذا أراد الشخص ممكن إنه في مجال للتطوير، في مجال تغيير ماكينة أكبر أو حتى في جيلة دبل صغير ممكن إنه ما تعيقك بأي شيء. طيب يا أنس، بما أن السيارة هذه تكلفتها غالية حوالي $3000، ليش ما اشتريك سيارة جاهزة بدل التعب والشغل سنة كامل؟ كان ممكن انك تشتري سياره، لكن يكفيك بس انك تصنع شيء، يعني شيء تبعك انت، هذا مخصوص لك، ويكفي الخبرات والتجارب والمهن التي ممكن انك تاخذها من خلال هذا المشروع. صحيح، يعني الشغف موجود في الصناعه. هو يعني كتجربه انت بتخسر، صحيح.
من بعد ممكن التكلفة بتقل. صحيح. كل ما كان في دعم أكثر أو مجال أو بيئة محيطة تمام، ممكن إنك تصنعها وما تكلفك حتى $1000 $2000. والله انك مبدع صراحه، جميله جميله جدا السياره رغم الامكانيات البسيطه. الحمد لله. لا راح حلوه جدا. كم استهلاك هذه السياره للوقود؟ والله بالنسبة استهلاكها قليل جدا، لأنه ماكينة موتور تكون اقتصادية. أيضا ممكن إن لتر واحد يعني يمشيك عدة مشاوي. ما شاء الله، يعني باللتر واحد، يعني نفس الموتور تماما. نفس الموتور. حلو حلو جدا جدا. تستوعي اثنين ومعنا بالوراء خانه. أيوه. حلو جدا، يعني واحد يقدر يحمل الاغراض، يحمل كل شيء. ممكن. وحتى من ناحية البضي حق الهيكل، يعني هيكل تمام، انه حتى متانته يعني يعني انا شايف ان الحديد قوي جدا للصناعه وموزونه، يعني دقه ابداع ما شاء الله. الحمد لله. وحتى اننا يعني احيانا اسوقها بخوف، انه يعني ممكن انها تعور سياره ثانيه، لكن هي صحيح. كم سرعه السياره هذه؟ سرعه السياره سرعه موتور دراجه ناريه ذات عجلتين. تمام. ما يقارب 120، لكن طالما وزن السيارة وزنها ثقيل صحيح مع الحديد، ثقيل جدا، يعني يقارب 80 90. حلو جدا. 80 90 يعني ممتاز جدا، خاصة في الزحمة هذه. الحمد لله. وخاصة انت يعني في مدينة ما تحتاج ال 80. أيوة. مستحيل واحد يسرع فوق ال 80 في المدينة، لأنه المدينة مكتظة بالسكان ومزدحمة، لذلك يعني ما تحتاج السرعة هذا. لكن إذا أردت يعني إنك تكبر السرعة، ممكن تغير لها مدينة أكبر، وهذا شيء طبيعي. في ختام حلقة اليوم، احنا فخورين جدا ان في شباب مبدعين مثل أنس الصبري الذي قدر ان يجمع هذه السيارة ويصلحها من الصفر، لأنه عنده ورشة ألمنيوم. فشكرا لكم على المشاهدة، ونشوفكم إن شاء الله في فيديوهات قادمة، وأنا مروان، السلام.